مرحبا بك، مرحبا بك. خير خير. واش وين؟ بارك عليك. الوالي عندي تاع بناري 2015 وانا نستنى بناري شوف مع رئيس البلدية ودوك نطلب حصة اضافية ويتكفل الملف، لانني ما نقدرش نحل لك بناري في هنا مع الغاشي، لازم ندرس الملف، لازم ندير لك معليش نسيو برك. معليش ما كان حتى مشكل. ربي يبارك فيك. حفظك. جزاك الله خير.